حكيم، ايش تسوي؟ قهوة بالبستاشيو، بالبستاشيو. بستاشو. ما شاء الله، بس نجي ببيت حكيم طول الوقت ايش تشربون، ايش تاكلون، ايش تصخمون، ايش تلطمون، طول الوقت اكل وشرب، اكل وشرب. ال feeling great راح من وراك حكيم. هاي شنو؟ والله عليك الله، هاي قهوة؟ بالبستاشيو. بالبستاشو. مراد، ما تقوم انت تسوي فد شي طيب؟ هاي اكل شرب هاي. ما بحسن. ما بتحسن؟ زين، تعرف تسوي بيض؟ حاليا انطانا شوية عينة على مود نضوق. هيك طريق. الله طيبة، عبالك شوكولا بس مو حلوة. حمودة، انت ما يصير تشرب قهوة، okay؟ يا سلام، والله طعمها خرافي. الله طيبة. كسروا لي الصيام المتقطع. طيبة لو لا؟ والله كثير كثير طيبة. طبعا دا ترقعيني زوجك. طيبة؟ للأمانة والله العظيم كلش طيبة. أول مرة أذوقها بس عجبتني.